حياكم الله، رجعنا لكم بفيديو جديد وحلقة جديدة. اليوم حلقتنا مختصة بالطابع العشائري. اليوم راح نروح إلى شيخ عشيرة آل عيسى، الشيخ العام شيخ علي الشياع السلطاني. راح يتكلم لنا تفاصيل مهمة عن عشائر البوسلطان وتاريخها وعاداتهم وتقاليدهم، وابقوا أنا لنهاية الفيديو. حاليا وصلنا الى مضيف الشيخ علي الشياع السلطاني. حياك الله شيخنا. اشكرك، اهلا وسهلا بك. الله يحفظك. اهلا مرحبا. شيخنا احنا عندنا فقره هي فقره الطابع العشائري، نريد نبعث رساله للعالم اجمع بانه العراق متلون بعاداته بتقاليده بالطقوس، ايضا بطقوسه. احنا ما ننكر بانه دور العشائر لهم دور اصيل في اصلاح ذات البين. في اليوم كان النصيب انه نجي نشوفك، الحمد لله. اهلا وسهلا بك، اهلا وسهلا بكم. فشان تحدث لنا بصوره عامه عن البوسلطان، نبذه مختصره عنها، تاريخها. البوسلطان قبيله متكونه من عده عشائر، وإلها تاريخ عريق من الكونان السلطاني. ورحت احكي لك نبذه مختصره عن تاريخ البوسلطان في العهد السابق والآن. البوسلطان من القبائل العربية الأصيلة اللي نزحت من اليمن إلى العراق. التاريخ البوسلطان هو معارك به. فالبوسلطان اشتركت بتحرير المحمرة عام 1837. كانت المعركة بقيادة الأمير وادي الشفلة أمير زبيد، قائد المعركة لتحرير المحمرة 1837. وكان اللي يقود البوسلطان عباس دخيل في ذلك الوقت بال 1837. 1890 كان البوسلطان دور فعال في معركة الدغارة. هذا اشتركت في هذه المعركة ضد الاحتلال العثماني ثلاثة قبائل رئيسية: الأقرع بقيادة عطية دخيل، والبوسلطان بقيادة عباس دخيل، والجبور بقيادة خليل الشيخ خليل. هاي 1860. بالألف 1800 أواخر يعني كانت عندنا معارك مع البوسلطان والجبور. احنا كولد عموما يفصلنا الشط. 1908 وتسعة وعشرة كانت عندنا نزاع عشائري كبير مع أمارة زبيد، وعلى أثرها وانتهت المعركة بمقتل أمير زبيد وابنه عبد الهادي. كانت الأمارة الأمير رشيد وابن عبد الهادي انقتلوا في 1909. ومن البوسلطان انقتل مخيف، وانقتلوا ثلاثة من أولاد اليمص وأخوة اليمص من ضمنهم مخيف 1909. وانقتل الأمير رشيد وابن عبد الهادي على يد سعود المخيف ثارا لأبوه. سميت على آثارها البوسلطان، سميت درع زبيد. 1918 انتفضت العشائر العراقية ضد الاحتلال الانجليزي. 1920 عقد اول مؤتمر في الشوملي. المؤسس مالته كان شخير الهيمص العباس في الشوملي، وسواه بيت نسيبه جعفر الشلوب. بس هو المؤتمر اللي سواه شخير الهيمص وحضروا به زعماء القبائل مثل عبد الواحد السكر ومثل سعدون الرسل وشعلان العطية والسيد قاطع العوادي واخرين. 1920 بدأت ثورة ضد الانجليز
1920 هي ثورة العشرين. كان يقود السلطان شهير الهيمس، وبعد انتهاء الثورة اعتقل 3 من كبار زعماء السلطان اللي هم شهير الهيمس ودليم البراك وسلمان البراك، واحكم عليهم بالاعدام. وعلى اثر هذه الثورة تشكلت حكومة عراقية 1921. اختاروا 20 شخصية من العراق، 20 شخصية اختاروا من العراق، 2 كان من نصيب السلطان اللي هم عداي الجريان وسلمان البراك. بدت تأسس مجلس أعيان ومجلس نواب، وكان نصيب السلطان أكثر من 8 بين نائب وعين بالدولة. فكان عبود الهيمس وعبد المحسن جريان وغضبان جريان ومهدي شخير الهيمس حمدان بن عداي الجريان وآخرين. بعدها الشوملي طبعا السلطان انتشر في كل عموم العراق، حتى بخارج العراق عندنا، بس مركز السلطان الحلة، عاصمة السلطان الحلة، واللي هي مثل ما تقول جنوب الحلة، قبائل هاشمية مدحتية الشوملي، تبدي من حدودنا من الدغارة تنتهي تقريبا إلى المحاويل. هاي كلها السلطان، ومن معهم النيل، الشوملي، المدحتية، النيل، المحاويل، جنوب بابل كلها، هذا هو مركز السلطان. شيخنا نريد نعرف العشائر اللي تنتمي الى قبيله السلطان. والله يا اخي اكثر من 30 او 40 عشيره السلطان. اكو عشائر رئيسيه، اكو عشائر هي اللي بها الشيخه والزعامه. فالسلطان اني اكو مرات ناس تسال يقولون الشوملي ديرة السلطان او الحمزه ديرة السلطان. اكو ناس تسال هذا الشيء، او الدغاره ديرة الاقرع، او القاسم ديرة الجبور. اكو ناس تسال هذا الشيء شنو ديرتها قابل، بس كلها السلطانيه. الشوملي سميها ديرة السلطان لان كل الانهر والاراضي ملك طاب باسم شيوخ السلطان. فلهذا السبب سميت ديرة السلطان، لان الاراضي تبدي من الحمزه للمالح باسم السلطان عبود الهيمس، والنهران كلها باسم السلطان، فلهذا السبب سميت ديرة السلطان. ما كان هنا لاحد العشائر يعني نهر باسمه. والحمزه من تجي كلها البيت عبد المحسن الجريان، نايف الجريان، عداي الجريان، هم الانهر مالتها والاراضي كلها من حمزه المالح. اضافه الى ذلك شيوخ السلطان بنوا مدارس، بنوا مستوصفات. ذاك العهد بال 34 مدرسه بن عبود الهيمس بالشوملي. بن سلمان البراك مدرسه بالبراكيه سميت باسمه. البراكيه يسمونها البراكيه نسبه الى سلمان البراك شيخ المساعد. نعم. بالحمزه عبد المحسن جريان بنا مستوصف متوسطه، مستوصف بالعوادل. فكان حقيقه قبل من يصير نائب هاي يعني يبني فشي، يبني مدرسه، يبني هسه احنا اللي يصير نائب ما بعيد عن هاي الشغلات، ما له علاقه بش مواضيع، يعني مجرد هو شلون استفاد هو وعائلته واقربائه، بس ما يهم الشعب اللي انتخبه ووصله. مشكله. اي مشكله طبعا. شيخنا عادات وتقاليد وطقوس السلطان تختلف عن عادات والاخرين من العشائر؟ احنا كفرات اوسط تقريبا متشابهين بالفصل، بالسواني، بالتقاليد وغيرها. احنا تقريبا بالسلطان صح احنا اصلنا بدوي، بس احنا حاليا قبيله منفتحه، لان اكثر ولدنا وشبابنا مثقفه، اللي دكاتره واللي مهندسين واللي ضباط واللي هاي. فاحنا مال النهوه ومال الشغلات اللي بعيدين عنها، يعني حقيقه بعيدين عنها. والدقه العشائريه من الهاي والميليشيات مال العشائر احنا بعيدين عن هاي الشغله. شيخنا احنا عرفنا بانه اكو قصص كان لك الدور البارز بها بخدمه المجتمع، وخاصه سواء كان بالشوملي او بالحمزه. اني اتصرف بالشوملي ما اتصرف سلطاني، لا، ولا قبلها ما حد يقول سلطاني. انا خادم لاهل الشوملي كلهم. والنعم. الشوملي عندي عشائر، من الاقرع يحدونه، من السعيد. فانا
وساده ويانا. فانا بالنسبه لي ما اتصرف كسلطان من العالم، اتصرف اخو للجميع، اخو صغير لكل الموجودين بالشوملي والحمزه وكل من ينتخب. يعني مثلا البارحه ببغداد باكر اروح بالبصره، فانا ما اتصرف على حدود اسمي بس. حاليا احبتي المشاهدين ان الشرف اليوم بشوفة دكتور عمار، والله يحفظك دكتور، شلون صحتك؟ بخير الله يسلمك. والنعم منك دكتور، الله يحفظك. اي شيخنا نرجع لموضوعنا. بالنسبه لعشيره البعيسه متوزعه بين المحافظات اكيد، نريد نشوف اكثر ثقل بالمحافظات. المحافظات بابل مركزها ناحيه الشوملي. ناحيه الشوملي. ناحيه الشوملي. زين. اللي كانت تسمى ناحيه الشوملي سابقا سوق عبوديه مصر. ومتوزعه ببغداد وبصلاح الدين بالدجيل وبالبلد، وعندنا بالنجف عدد ليس قليل، وعندنا بالناصريه وبالكوت. زين. يعني اكو صندوق خاص للعشيره؟ عند العشيره ماكو صندوق، بس اكو عده افراد بيناتهم يسوون صندوق. والله صندوق للعشيره ماكو. احنا نجمع فصل بس اللي القتل المتعمد، نجمع على كل افراد العشيره ايش قد يكون الفصل نجمعه. فصلنا ملتزمين به جدا ضمن السوان اللي موجوده بالديره، يعني ما نطلع ولا نقبل انا حد ياخذ خارج الثانيه مالت الفرات الاوسط. يعني المتعارف عليه الفصل؟ المتعارف. احنا عندنا القتل المتعمد. القتل المتعمد 40 مليون. قتل الارهاب اكيد يكون مضاعف. القتل اللي يمثلون به هم يكون مربع يسمونه، ضعف عليه. الارهاب ايضا مربع. عندنا الدهس المرجعيه طبعا عندها 5000 ربع مثقال فضه. بس اكثر الناس هنا نحن مجتمع اكثر عيشته على الفلاحه والتجاره، فمواردهم قليله، حتى التجاره قليله عندنا، فنتداول على 12,600. 12,600 اذا كان ماكو قاصر، لان اذا قاصر واحد ما يقدر يتلاعب بفلوس القاصر، حرام يعني. اكو فد يوم مخصص يعني تجتمعون به العشيره هنا لم الشمي؟ احنا دائما عندنا اجتماعات، بس مو يعني اجتماعات تخص العشيره، لا اجتماعات لو فصل، لو مشيه، لو مشكله، لو طلاب، مو شرط الا سلطان او عيساوي، من اي عشيره بالشومليه او اي خارج الشوملي. البارحه مثلا انا من البصره شغله عشائريه، فالمضيف مفتوح لاي واحد. وبعد بس شغله انا اريد اقول لك عليها، حقيقه هاي مال كثره الشيوخ يعني اساءت الى سمعه الشيوخ الاصليين. يعني يا اهل يجوك تبشيخ على الفيس، يا اهل يجوك تبشيخ. يعني لو الدوله تحاسب مثل ما الانتحار صفه، مثل ما هو نائب ضابط يصير فريق، يعني يصير فريق، او يصير نقيب، العريف يصير من الدوله ما تسمح المضمد يصير طبيب، العامل يصير مهندس، بيش هاي مال ما هبه ودب الشيخ فلان بفلان، الشيخ فلان بفلان. طبعا احنا هاي الشغله مو حلوه، وشغله الدقه العشائريه هم مرفوضه جدا، لان البيت باطفال وبنساء وبهاي، فهاي هم مرفوضه جدا. واكو شغله بعد اخرى، المهاويل قاموا يفشون قبل المهوال، ذاك الوقت ما يهوس الا على الشخص المعروف او الشيخ. اما هسه المهوال اي واحد يجي لابس عقال وشماغ راسا هوسه على مود حصل له 5000 او 10,000. فهاي شويه معيبه جدا يعني مجتمعنا. ذني دخيلات، انا اقول على المجتمع العشائري دخيلات. اي
وشغلة الهويات، المكتب يعطيك هوية انت شيخ، الحزب يعطيك هوية انت شيخ، اللي يمشي بالشارع يعطيك هوية انت شيخ، ابو الاستنساخ يسوي لك هوية شيخ. انتهت، كل واحد تلقيه حاط لك 15 هوية بجيبه. مع العلم موجودة، الشيوخ والثايات القديمة موجودة. فعلا. طبعا هاي كانت رسالة موجهة من الشيخ. جزيل الشكر والامتنان شيخنا، اليوم شفناك واستفادنا من هاي المعلومات القيمة. صراحة احنا نشكرك كل الشكر والامتنان لحضرتك، وايضا للدكتور اللي رافقنا اليوم. ممنونين، جزيل الشكر والامتنان. خدمتكم عن خدمة الجميع. الله يحفظك. حاليا وصلنا إلى ختام حلقتنا لهذا اليوم. لا تنسونا من اللايك والتعليق والاشتراك ومشاركة الرابط مع الأهل والأصدقاء والأقارب.